بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم على قناتكم قناة مدرستي الابتدائية. إذا اليوم سأقوم بتقديم هذا التقويم الشهري، سموه تقويم شهري. كل شهر نعطيكم تقويم للسنة الخامسة في مادة الرياضيات. وش معناتها؟ كل 9 دروس نعطيكم لهم تقويم. 9 دروس معناتها شهر. احنا 9 دروس في المدرسة نقدمهم في شهر. إذا بعد كل 9 دروس سأقوم بتقديم تقويم حول الدروس لمعرفة قدرة التلاميذ. هل التلميذ اكتسب المكتسبات؟ هل فهم الدروس؟ وإلى آخره. إذن لدينا هذا التقويم البسيط يجب على التلاميذ إنجازه، ثم سأقوم بإنجازه غدا إن شاء الله. إذن لدينا التمرين الأول: اكتب بالحروف الأعداد التالية. إذا لدينا مجموعة من 4 أعداد يجب على التلميذ كتابتها الحروف. لدينا 973,500، 683,405، 637,832، 900,403. إذن هذه هي الأعداد. التمرين الثاني: اكتب بالأرقام الأعداد التالية. يجب على التلميذ أن يقرأها وحده. التمرين الثالث: اكتب التفكيك النموذجي. تفكيك النموذجي، قرينا التفكيك النموذجي. إذن يجب على التلميذ كتابة التفكيك النموذجي. نبدأ المثال هنا: 5 في كم؟ نكتب هذا العدد تساوي 5 في، نفتح قوس، 5 في 100,000، نسكر قوس زائد ثم أكمل. هذا هو التفكيك النموذجي. التمرين الرابع: أنجز التحويلات التالية. مجموعة من التحويلات البسيطة. التمرين الخامس: رتب الأعداد التالية ترتيبا تصاعديا. ترتيب تصاعدي، سنة 5 يعرف ترتيب تصاعدي ايش معناته. الترتيب التصاعدي. إذا لدينا التمرين السادس: رتب الأعداد التالية ترتيبا تصاعديا. قلناه، عفوا، ترتيب هذا التمرين الخامس. التمرين السادس: قارن بين الأعداد. لدينا مقارنة: 103,480 مع 13,408، 999,999 مع 100,000، 730,493 مع 370,493، 5,050 مع 50,000. التمرين السابع والأخير: ارسم قطعة مستقيمة AB طولها 8 سنتيمتر. عين النقطة O منتصف هذه القطعة. تمرين بسيط جدا. إذا هذا هو تقويم الشهر الأول. بالتوفيق.